المكتب الثقافي المصري في لندن بإقامة أمسية شعرية موسيقية بعنوان نهر الحب. الأمسية للشاعر الكبير الدكتور حسن إسماعيل مع الموسيقار الفنان وائل أبو بكر. الحقيقة الحب طبعا كما نعلم جميعا هو عدى عيد الحب الشهر اللي فات، كان يوم كام؟ 14. وزي ما قلنا في مصر بنعتبر يوم 4 نوفمبر من كل عام. وقلنا القصة بتاعت عيد الحب. هقول بس بعض الحاجات عن الحب كده، لان طبعا الحب ناحيه زي ما بيقولوا يعني. الحب نغما يوقظ احلام الغوافل، له في النفس وقع كسحر بال. الحب هو خلاص، سعاده وشقاء، فرح وبكاء. وكم من شاعر كتب عن خمره الحب ولم يرتوي منها، كم من هائم احتسى الوهم من كؤوس الاماني، كم من فارس أضناه العشق وأرقه الوصال ولم تستسلم راياته لرياح اليأس. تلك القصص نقرأ عنها فصولا وكتبا، لم يبقى منها في واقعنا الحالي غير صور روميو وجولييت على أكواب الشاي والقهوة. رحنا نبحث عن الهوى في أغنية ببحر الأمس منسية، على باب المودة جفت المحبة، غابت عن دنيانا العاطفة، غابت الرحمة من الأفئدة، وصار الإهمال والصلف والجهل هو علتنا. لكن الدين رحمة ومودة، محراب مقدس نتلو فيه صلاة القلوب، يمحو كل الأخطاء، ينسيك صغائر الناس، يطهر النفس ويهذب الطباع، من حيث لا تدري تصغى لصدى عذب في أغوار نفسك وذاتك، يحثك أن تحيا بالحب. ولذلك عليك أن تبدأ صباحك بصباح الحب وتنهيه بمساء الحب. يقول إيليا أبو ماضي شاعر التفاؤل وبمناسبة الحب والتفاؤل والأمل: أي هذا الشاكي وما بك من داء، كن جميلا ترى الوجود جميلا، إن نفسا لم يشرق الحب فيها هي نفس لم تدري ما معناها، أنا بالحب قد وصلت إلى نفسي وبالحب قد عرفت الله. ده الشاعر الجميل إيليا أبو ماضي، شاعر المهجر طبعا اللبناني الأصل اللي عاش في أمريكا وتوفى في أمريكا. يقول أحمد شوقي الحني بقى عشان الدكتور حسن أمير الشعراء: وما الحب إلا طاعة وتجاوز، وإن أكثروا أوصافه والمعانية، وما هو إلا العين بالعين تلتقي، وإن نوعوا أسبابه والدواعي. شكرا جزيلا. سيداتي سادتي، أهلا بكم ومرحبا في هذه الأمسية الشعرية نهر الحب. وكلنا محتاج للحب، وإذا عم الحب هذا الكوكب الأرضي الذي نعيش فيه إنما سيعم السلام، فيا ليت يعمنا جميعا الحب. أول قصيدة: أحب يا حبيبتي. أحب يا حبيبتي أن يضحك القمر، أحب يا حبيبتي أن يضحك القمر، وأن يغني غنوتي بخفقة الوتر، وأن يضيء ناظري فتلمع الصور في جبهة السحر. أعبئ النجوم من قلائد السماء، من واحة الضياء، في سلة صنعتها من موجتي، من مقلتي، بلمسة الرجاء، وأنثر النجوم في طريقنا، وأنثر السنة من أجل حبنا بفرحة اللقاء. أحب يا حبيبتي أن يأتي الربيع بزقزقات كل عصفور رضيع، بثوبه البديع أراه في فستانك الملون العطر، فيفرح الأمل وتقفز القبل، ويمطر العبير فيرتوي الغدير ويورق الشجر. أحس يا حبيبتي إليك أنني قريب، عواطفي جياشة إليك تستجيب. متى يكون يا حبيبتي اللقاء؟
وأنت يا حبيبتي الصباح والمساء. متى يكون يا حبيبتي اللقاء وأنت يا حبيبتي الصباح والمساء؟ هل عمرنا ملك لنا أم أنه ملك القدر يلهو بنا يغير الطريق في طريقنا؟ والعمر يأتي مرة، ولكم أضعنا عمرنا أو بعضه في ساحة الفراق، هل كله هباء؟ أقول أين أنت يا حبيبتي، وأين يا حبيبتي يكون بيننا لقاء؟ والآن نستمع إلى الصديق عازف الكمان البارع الأستاذ وائل في مقطوعة قريبة من أقول أين أنت يا حبيبتي، فليتفضل. سألتها فردت ببراءة منقطعة النظير. هذا الرد البريء حفز عندي الشاعرية أن أقول شيئا في هذه البراءة. سألتها: ما لون عينيك يا حبيبتي؟ فقالت: عيناي بنيتان
عند الضياء، لكن عند الظلمة سوداوان. قتلني هذا الرد، فكانت هذه القصيدة: ما لون عينيك؟ وسألتها: ما لون عينيك اللتين أراهما يا مهجتي؟ قالت: هما بنيتان مع الضياء، مسودتان مع اقتبال الظلمة. فأجبت: لا، مخضرتان مع الربيع إذا أتى في مقلتي. عيناك يا محبوبتي بحر عميق اللجة، مزرقتان بلونه. عيناك يا محبوبتي سكبت بقلبي كل لون في الحياة، ببهجة وبفرحة. عيناك تعبير وفلسفة النهى، عيناك توحي بالجمال ونورها قد بين المستور في أعماق عمق سريرتي. عيناك أنغام وألحان تداعب مهجتي، وبكل عمر قد مضى وتداعب الآتي، وتبعث حاضري. عيناك يا محبوبتي كل الزمان وكل ما قد عشته، كل الأماكن زرتها وفهمتها أحببتها. عيناك إني عشت فيها غربتي. عيناك كل مرافئي وشواطئ النسيان مرت، ثم عادت حاضرا في مقلتي. عيناك ألقت لي شعاعا، عيناك مدت لي يدا، عيناك حبل للنجاة وأتت إلي لنجدتي. عيناك أسرار البقاء، عيناك أسرار البقاء على امتداد بصيرتي. عيناك لي وطن أعيش في حريتي، ألقاك بالصدق الذي ولى وأصبح نادرا. عيناك كل أمانة وأمانتي، عيناك كل حقيقة وحقيقتي. عيناك تنبع بالحنان، عيناك تزخر بالأمان. عيناك تمزج للزمان مع المكان. عيناك لون يستقل بذاته. عيناك محراب الصلاة، عيناك كل عبادتي. عيناك فيها ابتهال عقيدتي، عيناك إيماني بمن خلق الوجود. عيناك قالت: إنني يا شاعري من صنعة المعبود. مقطوعة أخرى موسيقية حتى نخفف من هذا الكلام، ما هو أجمل منه. الموسيقى هي لغة الروح.
أنا لست أنسى يا حبيبي، لست أنسى. أنا لست أنسى يا حبيبي، لست أنسى. أسقيتني في الحب تحنانا وأنسى. أنسيتني يومي وأياما وأمسى، وسكبت في أذني ألحانا وهمسا. لا، لست أنسى. كيف أنسى؟ كيف أنسى؟ أنا لست أنسى بسمة في ناظريك صنعت بقلبي لهفة تهفو إليك، وسعادة قد صوتها من مقلتيك، ووددت لو سكن الزمان على يديك. لا، أنا لست أنسى يوم أن عانقت رأسي وضممتني نحو الفؤاد بكل حسي، كللت بالآمال ناصيتي ونفسي، وملكتني وملأت بالأشواق كأسي. لا، لست أنسى. كيف أنسى؟ كيف أنسى؟ أنا لست أنسى كم كرهنا ساعتينا، الوقت يسرقنا ويمضي من يدينا، متحديا شوقا يلوذ بمقلتينا، هو غاصب يعطي ليسلب راحتينا. لا، لست أنسى. كيف أنسى؟ كيف أنسى؟ أنا لست أنسى قبلة فيها حياتي. لا، لست أنساها ولو بعد الحياة، فيها جحيم الشوق جنات بذاتي، وبها الصبابة أعجزت كل اللغات. لا، لست أنسى. كيف أنسى؟ أنا لست أنسى وقت أن حان الرجوع، وبنا المآقي رفرفت فيها الدموع، والقلب يبكي والمشاعر والضلوع، والليل ما عادت تضيء به الشموع. لا، لست أنسى. لست أنسى. أنا لست أنسى يا حبيبي، لست أنسى. أسقيتني في الحب تحنانا وأنسى. لا، لست أنسى. لست أنسى. لست أنسى. أنساك يا سلام، أنساك يا سلام، أنساك يا سلام. أولادي مش ممكن أبدا.
دائما أؤمن أنا أن الحب الحقيقي يبدأ من أعلى ولا يبدأ من أدنى أبدا. الحب الذي يبدأ من الأدنى سرعان ما ينمحي وسرعان ما يزوى ويذهب ويغيب. الحب يبدأ من الروح أولا، من الأعلى. وهذا هو مفهومي أنا في الحب في قصيدتي أنت أنا. أنا لن أقول أنت وأنت، لن أقول أنت أنا، وأنا وأنت حبنا فيه المنى، فيه البيان، معه السنى، لا يدريان بل حائران لا يفهمان. وأنا وأنت توأمان، الروح فينا واحدة في فكرة متوحدة. وأنا وأنت زهرتان تتناجيان، العطر فينا واحد والغصن فينا واحد. وأنا وأنت طائران متعانقان، نسمو بأجنحة الحنان، من كل جنب واحد فيه جناح مفرد. وأنا وأنت نجمتان تسبحان
وتسجدان، لا أفق يفصل بيننا، والنور يجذب سرنا. وأنا وأنت من ضياء قد صاننا رب السماء، في خلقنا أقوى وأقوى معجزة. لسنا دماء بل نقاء. لا، أصلنا ليس الجسد، لسنا نموت ونبتعد، لسنا رداء. الروح دوما باقية منذ البقاء، فالأصل فينا واحد، والله ربي واحد. وأنا وأنت من خلود لا ينتهي أو يمحي فيه الوجود. وأنا أنت أنا، في قربنا أو بعدنا الحب يجمع قلبنا، والروح نور بيننا، والنور لا يفني المنى. أنت أنا، أنت أنا، أنت أنا. دي عايزه وقفه الاغنيه دي.
كثيرا ما تسأل المرأة: لماذا أنت تعشقني؟ لماذا أنت تعشقني؟ هذا سؤال. فكيف يجيب الشاعر على هذا السؤال؟ هذا الذي هو في قصيدته. وقالت لي: لماذا أنت تعشقني؟ لماذا تترك الدنيا وتأتي مسرعا نحوي؟ لماذا أنت هيمان واسمي منك أغنية تغنيني بها حبا تذوب بلحنها أذني يذوب بصدقها قلبي؟ لماذا أنت تعشقني؟ لماذا أنت يا هذا عميق الحب والفن تحيط غرامنا دوما بروح منك تقتلني؟ أنا لم ألق إنسانا كمثلك عابرا يوما بهذا الحب يسرقني، يثير كوامني مني ويدفعني. جعلت عواطفي حرة، جعلت الفكر يعصرني، جعلت هواي أغنية، جعلت الحب يغلبني وأمسية تداعبني. لماذا أنت تعشقني؟ جعلت الليل محرابا وأنجمه تخاطبني، فقل بالله يا هذا لماذا أنت تعشقني؟ لماذا أنت تعشقني؟ فقلت لها: أيا أملا وحسنا جاء يرحمني.
أيا أملا وحسنا جاء يرحمني، أحبك يا منى نفسي بكل الروح والحس، قلوب الخلق أقدار براها الله من زمن، وأرواح به خلقت وقبل الخلق والكون، وقبل نزولها الأجساد من إنس ومن جن، غرامي فيك أقدار وليست من هوى نفسي، هوانا الله قدره، هوانا الله قدره، وقبل الروح في الجسد، وأوجد حبنا يسري بروحينا ولا ندري، عشقت الروح يا روحي وذاب عبيرها مني، وإني عاشق أبدا، وحاشاك تقولي لي لماذا أنت تعشقني، لماذا أنت تعشقني، لماذا؟ والآن لدينا صوت جميل نود أن نسمعه. أنت لا حولي هناء، أرجو هناء يعقوب ترجمت هي قصيدة في العراق إلى اللغة الإنجليزية، ولا أدري هل ستقرأ علينا باللغة الإنجليزية أم باللغة العربية، لكن كلنا نود فنصفق لهناء يعقوب. لا تحارب بنظريك فؤاد، وضعيفان يجبان قوية. لا ما جبت مع الاسف، هذه العلة التي هي الاقوياء التي تفضل. لانه لا تعرف شنو؟ الشعر العراقي كله شعر حزين، ف يعني بحثت كثير عشان افرحهم بعد. انا فرحهم بعد ما تقول، انت قولي الحزين وانا هقول المفرح البهيج. انت عروس اليوم. اي حاجه والله ما حامل بس هذا نوع من الدلال، هذا دلال يعني الجميلات. طيب هي سكنها بالتليفون، وانا ساقول قصيده يعني ارجو ان تعجبكم. أين هي؟ كنت أيها السادة أشتري أشياء من ويمبلي، هناك شوبينج سنتر كبير ضخم، وكنت أشتري أشياء من هناك، وكنت متلهفا للمغادرة، وعندما غادرت وجدت حسناء غضة جميلة صغيرة تعدو ورائي، فنظرت من خلفي تقول ساد يا رب ما هذا السعد الذي نزل علي، أنا أشك أنظر حولي لعل آخر، تقول لا أنت يو يا رب إيش الحكاية؟ حيرتني هذه، الظاهر أنا يعني السعد جالي على كبر ولا إيه مش عارف، فتوقفت فرحا مسرورا وانتظرت، فجاءت الغادة تقول لي لقد نسيت هذه الحقيبة الصغيرة عندي، وأخشى أن يكون فيها شيء فيلتقطه أحد مرة، فجئت إليه أخذت بعينيها الجميلتين، سألتها من أي بلاد أنت؟ قالت جس. قلت رومانيا؟ قالت لا لست من رومانيا. قلت لها عليك تكوني من لاتفيا؟ قالت لا. قلت من التشيك، من براغ؟ قالت أبدا. ثم إذا بها تنطق تقول أنا عربية. قلت أنت عربية؟ قالت نعم أنا عربية من العراق وولدت في هولندا. كم عمرك يا عزيزتي؟ قالت 20. قلت لها أتدرين أن ماذا تعملين هنا؟ قالت أنا أعمل وأدرس القانون. قلت لها حسنا القانون، أتدرين ما هي الجريمة؟ وهي جريمة القتل التي لا يعاقب عليها القانون. قالت جريمة قتل ولا يعاقب عليها القانون، وارتبكت في هذا السؤال لعلها كانت تجهز نفسها لامتحان قريب أو الاختبار. قلت نعم جريمة قتل لا يعاقب
عليها قانون. قلت لي أنا لم أسمع بذلك من قبل، أنا في السنة الثانية. قلتها عندما تكونين في الرابعة يا حزيزتي ستعرفين جيدا. عيناك قتلتك ولكن لا عقوبة لعينيك. قتلت بعينيك ولا عقوبة. وكتبت لها هذه القصيدة وفرحت بها كثيرا، واسم القصيدة العراق الجميل. قلت لها ما اسمك؟ قالت اسمي نور. فقلت نور الجميلة ما أحيلاها، الله يحفظ أرضها وسماها. نور الجميلة ما أحيلاها، البدر يخجل إذ يطالع وجهها، والنجم يبصر في الصداء سناه. حوراء تقتل من يصاب بنظرة، والعاشقون على المدى قتلاها. نور الجميلة ما أحيلاها، الله يحفظ أرضها وسماها. البدر يخجل إذ يطالع وجهها، والنجم يبصر في الفضاء سناها. حوراء تقتل من يصاب بنظرة، والعاشقون على المدى قتلاها. ما أذنبت نور بسهم لحاظها، هل أذنبت في حسنها عيناها؟ هل أذنبت في حسنها عيناها؟ الله موهبها الجمال تفضلا، والشكر لله الذي سواها. عربية تختال في أمجادنا، إن العراق الحر قد زكاها. بنت الفرات العذب حين تكلمت، يصغي لها العصفور في نجواها. عربية تختال في أمجادنا، إن العراق الحر قد زكاها. بنت الفرات العذب حين تكلمت، يصغي لها العصفور في نجواه. وإذا تسير على الرمال اخضوضرت عشبا، وعطر الزهر قد حياها. ولها الحماسة والمروءة طبعها، ومكارم الأخلاق بعض حلاها. إني دعوت الله يحفظ حسنها، وينيلها آمالها ومناها. بس الإسناد الأفراد بعد أحلى. نصفق أيضا الأفراد ونقول الجميع كل جمال، كلهم جميلات. نعم. أبحث عن امرأة تأويني، تبحث في أعماقي عن سر مكنون، تملأني بحنان مجنون، تملأني بالشك وتملأ بالإيمان يقيني. أبحث عن امرأة تشرق بالحب، فتضيء ظلام الوحشة في أركاني. أسمع منها دقات القلب، فتثير الكامن في أحشاء الوجدان. تخرجني من أسر همومي، تأخذني من أوهامي، تجعلني أتخطى الجبل العائق لتقدم أحلامي، تجعلني أبني في اليوم الواحد ما أبنيه بعدة أعوام. أبحث عن امرأة جاءت لتغير كل الألوان، جاءت تستخرج لونا من ألوان الحب الحاني، جاءت لتمزق أستار الحرمان. أبحث عن امرأة بعثت لتدمر سجني،
أبحث عن امرأة بعثت لتدمر سجني، تستخرج لؤلؤة من أنشودة لحني، تجعلني كالطير أغني بالشعر الهائل في كل كياني. أبحث عن امرأة جاءت تعزف لحنا لم يعزف أبدا في الألحان، لحنا لم يسمع أبدا بالبهتان، لحنا يغسلني ويطهرني من إفك الشيطان. أبحث عن امرأة خلقت لتغير نهج حياتي، أبحث عن امرأة خلقت لتغير نهج حياتي، خلقت من كل الإحساس المطعون بآهاتي، خلقت تبحث عني دون سؤالي، خلقت لا تستفسر عن علاتي، خلقت تسمع صمتي وصراخ اللوعة في زفراتي. أبحث عن امرأة خلقت لتغير نهج حياتي، خلقت من كل الإحساس المطعون بآهاتي، خلقت تبحث عني دون سؤالي، خلقت لا تستفسر عن علاتي، خلقت تسمع صمتي وصراخ اللوعة في زفراتي. أبحث عن امرأة بعثت لتحلق في أفق الآفاق وتغوص كذلك في عمق الأعماق. أبحث عن امرأة لم تخلق أبدا في هذا العالم. أبحث عن طبعا شوي يقول لهم دلدل في الآخر يعني يترنح يأسا. أبحث عن امرأة لم تخلق في هذا العالم بل خلقت بخيال السابح والواهب والعاشق بالقلب الخفاق، والعاشق بالقلب الخفاق.
برائد الثقافة في مكة المكرمة الأستاذ محمد رضا الذي شرفنا من مكة، والسيدة كريمته أريج محمد رضا. والأستاذ محمد رضا جده الأعلى هو الذي نشر أول جريدة في الحجاز وهي صوت الحجاز قبل أكثر من 120 عاما، فنرحب به. الآن نعود إلى هناء يعقوب، فلتتفضل. شعر معاصر عراقي. طبعا يعني انا حذرتكم ان القصائد العراقيه اغلبها حزينه جدا، بس القصيده يعني تعكس الوضع الحالي في العراق. من هو الشاعر؟ الشاعر اسمه حميد قاسم، مقيم بالعراق، كان يعيش في المغترب ورجع. فاول ما رجع بعد احداث 2003 تعرفون ايش صار بغداد، فيؤرخ إلى بداية مرحلة جديدة للمدينة. القصيدة اسمها هذا سيمر أيضا من بين يدي تحت الورود وزوابع الثواب، فيما الطبيعة تعد لنا حماما موحلا في هذا الربيع المتقلب بالوجدان المرتبك، حيث المارة يعبرون ساحة الميدان متجهمين بملامح حجرية كأنهم يرتدون أقنعة متشابهة لفرط القنوط والخذلان. أفكر بأزهار النارنج البيض التي سقطت على ثير الحديقة بانعكاس البرق على القداح، رائحة العطر مفعمة بالتراب هذه المرة. هل كتبت على نفسي أن أحبسها في عمق الظلام بعد أن بللت حياتي بالكحول، منصتا لأصوات الرعد ووقع المطر على النافذة؟ رغم هذا المطر كله رائحة الهواء مفعمة بالتراب. سأعالج أورامي بالكحول ومشاهدة حياتي تتفسح قبل أن يضعني الآخرون في تابوت ضيق لأفهم معنى الحياة. هل كنت أعتقد أني سأظل حياً حتى أكتب قصيدة في 20 من نيسان أو في 20 من عمري؟ هل سيعرف آخر من يهيل علي حفنة تراب أني أفكر لأول مرة بمعنى الحياة، وأني سأكتب قصيدة في عمق الطين والظلام؟ كم تبدو نصيحتك لي متأخرة إذن. كف عن الاتصال بي وأنا أكتب في الظلام بلا من يسمعني أو يفكر بي، وبلا من يعرف أني أفكر به. أفكر بهم جميعا بقناعهم الحجري الذي يتكرر مروره في ساحة الميدان، حيث المبولة الكبرى وحيث يلصق السكارى وجوههم بالإسفلت قبل أن يندفع القيء من أفواههم الرطبة، القيء الذي يبرد أسنانهم بحموضته. لقد انتهت أسطورتك الكبرى أيتها المدينة، مذ لم تعد هناك تنورات يرفعها الهواء بلطف لتعيدها أصابع الفتيات وهي ترتعش إلى الأسفل. هواؤك العاصف لم يعد قادرا على إزالة الجبب والبنطلونات. هواؤك لم يعد قادرا أن يرينا القليل من النعومة والبياض.
لا في ساحة الميدان ولا غيرها. أكتب في الظلام معي قنينة خمر وكيس مليء بالجوز والفستق واللوز والعلوبة وطاسة من اللبن الرائب وملعقة ومعرفة ساذجة بالإنجليزية. وهذا أيضا سيمر، لأن الحياة هنا سافلة وملوثة بالوحل، الوحل الذي يلوث أحذيتنا ونهايات بنطلوناتنا وأرواحنا. شكرا. والآن أيها السيدات والسادة نستمع إلى صوت أنثوي آخر. فعندنا شاعرة من تونس الخضراء. من تونس الخضراء أتت لنا هدى لتلقي على مسامعنا بعض من قصائدها، فلتتفضل. شكرا للمكتب الثقافي، شكرا لكم جميعا. السلام عليكم. ممكن نرفع قليلا؟ السلام عليكم. سلام على الحاضرين، سلام على العاشقين، سلام على من للشعر متذوقين، سلام على من للشعراء المنسيين، سلام على كردستان والعراق، سلام على أهل النيل، سلام على صحراء سيناء، سلام على الفرات وفلسطين، سلام على المغرب، سلام على أهل الشرق، سلام من الأقصى إلى الأقصى، سلامي على بلاد العرب، سلام لا يقصى. بعد التحية سأقرأ عليكم قصيدتين أو 3 قصائد من قصائدي. في أمسية الحب سنبحر معا في فصول الحب في بحر حبري. وإليكم القصيدة الأولى بعنوان فصول الحب. حل في الضحى محملا بورد ملون وعطور، كصباح تموز مبللا بندى صيفه القصير، كفصل الصيف مرة كالنسيم العليل. يا زائري في الضحى، يا زائري في الضحى والحب قد سامحا، عيناك أعلنتا أن الرحيل قد حان. دقت عقارب الساعة حان الرحيل، فأخذ الصيف نجومه والقمر ورحل. أخذ الصيف نجومه والعطور وما أخذ الزهور. ليتك يا صيف ما حللت، وليتك يا صيف ما رحلت. أين أنت؟ أين أنت؟ ولما رحلت قبل أن تودعني؟ أتيت في الضحى ورحلت في المساء. لا، لم تخلع فستاني، ولم تقرأ كتابا في بستاني، ولم تراقصني على أنين الكمال. حطم حائط الكتمان، قل أنك تعشقني، قل أنك تهواني. أعلم أنك تحترق عشقا، وأنك ترتجف شوقا، وأنك رحلت خوفا من تمردي وبرد كبريائي. مهلا يا زائري، مهلا يا زائري، السنة 4 فصول وأنت لم تشهد من السنة إلا فصل الشتاء، إلا فصل الشتاء. أخذت أشياءك فأعد لي أشيائي، أعد لي أشيائي.
حرر أحشائي. تعاقبت الفصول وذبل الزهر في الحقول وهاجرت الطيور. عاد الشتاء وأنت يا صيف لم تعود. مهلا يا زهرا، مهلا يا زهرا، مهلا يا طيور من أحب فصلا تعبره فصول. يا زائري في الضحى والحب قد سامحا، عيناك أعلنتا بأن الربيع سحى. غنيت في سهري حتى بكى الوتر، يا صاحب العمر ولا بنا العمر. الله ساحر الكمان جذب القلوب إلى الكمان غراما، فأتوا إلى نغم المحب هياما. جذب القلوب إلى الكمان غراما، فأتوا إلى نغم المحب هياما. سكنوا بجوف كمانه وتنعموا، وسعت بجوف غنائها الأنغام. الله كيف لكمان صغيرة نسكنها جميعا في هذا الجوف الصغير المحدود. أيها السيدات والسادة، جذب القلوب إلى الكمان غراما، فأتوا إلى نغم المحب هياما. سكنوا بجوف كمانه وتنعموا، وسعت بجوف غنائها الأنغام. عجبا لصدر في ضآلة حجمها جمع القلوب محبة وسلام. عجبا لصدر في ضآلة حجمها جمع القلوب محبة وسلاما. قد رقص الطرب الجميل بقوسه، بس وش النهارده؟ النهارده في مسحة من الحزن الرومانسي. أحيانا أحب الحزن الرومانسي في النساء وليس في الرجال. قد رقص الطرب الجميل بقوسه فشفى القلوب وسكن الآلام. قد رقص الطرب الجميل بقوسه فشفى القلوب وسكن الآلام. هل وائل هو عازف أم ساحر؟ عجبا لسحر يبدع الأحلام. هل وائل هو عازف أم ساحر؟ عجبا لسحر يبدع الأحلام. قد جاء هاروت ليسمع وائلا، ولعل ماروتا به قد هام. فوق الحياة وفوق الردى أحبك يا مصر من موجتي، وأهوى سماءك والفرقدى. أحبك حبا بعيد المدى عميق القرار قوي الصدى. أحبك فوق حدود الخيال وفوق الحياة وفوق الردى. أحبك يا مصر من موجتي، وأهوى سماءك والفرقدى. وألثم تربك في تبري، وأعشق نيلك والموردى. أحب الربيع على ناظريك، وأهوى الورود وما وردا. أحب الربيع على ناظريك، وأهوى الورود وما وردا. وأهوى المياه وموجاتها تدندن لحنا رخيم الندى. وأهواك يا من رسمت الجمال على ناظري بسحر بدا. وأهوى العروبة من موطن لخير الأنام نبي الهدى. وأهوى
العروبة من موطن لخير الأنام نبي الهدى، فمجد العروبة لا ينتهي وتاريخها لم يزل سيدا، وأقسم أني بهذا الوجود سأفدي العروبة كل الفداء. سأفدي العروبة.
شفاه حبيبتي، على شفاه حبيبتي. زمنا أعيش على شفاه حبيبتي، تحكي علي حكاية بحكايتي، أتنسم الأعطار من كلماتها، من أنفاسها، وأحن نحو عناقها. قبلاتنا كالزقزقات بروضتي. زمنا أعيش على شفاه حبيبتي، تحكي علي حكاية بحكايتي، أتنسم الأعطار من كلماتها، من أنفاسها، وأحن نحو عناقها. قبلاتنا كالزقزقات بروضتي، وتقول صيف قد مضى، ذهب الهلال مع النجوم إلى بعيد في المدى، وأقولها ذهب الهلال حبيبتي، ولأنت لي قمر هنا. وتقول صيف قد مضى، ذهب الهلال مع النجوم إلى بعيد في المدى، وأقولها ذهب الهلال حبيبتي، ولأنت لي قمر هنا، بل أنت بدر في اكتمال بالسنة. وأقول أنت حبيبتي، يا ليتني يا ليتنا يا ليتني يا ليتني. ولوعتي حين الكلام على الهواتف بيننا، إني أرى حلو الربيع أمامنا، والعشب أخضر يانعا، وعلى الشجيرات الجنى. يا أنت يا روحي حبيبة مهجتي، ماذا ترين أمامنا؟ كل التفاؤل ولنا، كل التفاؤل ولنا. سيجيء يوم قادم فيه نحقق حلمنا، والأمنيات ترى الحقيقة حولنا. ماذا تقولين؟ ماذا تقولين؟ الذي في مقلتيك هواجس، وتتمتمين بصوتك الحاني إلي إني خائفة. وعلى ما أنت خائفة؟ متوجسة أم ناعسة؟ أم ناعسة؟ ماذا تقولين؟ الذي في مقلتيك هواجس، وتتمتمين بصوتك الحاني إلي إني خائفة. وعلى ما أنت خائفة؟ متوجسة أم ناعسة؟ هل حبنا يا مقلتي فيه الظنون؟ يا مهجتي حبي وحبك نادر بزماننا، حب يؤلف بيننا، حب بعيد الخلق قبل مجيئنا، من قبل أن نأتي هنا، من قبل أن نأتي هنا. هل حبنا يا مقلتي فيه الظنون؟ يا موجتي حبي وحبك نادر بزماننا، حب يؤلف بيننا، حب بعيد الخلق قبل مجيئنا، من قبل أن نأتي هنا، قبل الوصول لعالم فان به الأطماع قبح واقتتال وعنا. حبي وحبك عمره سبق الزمان، وبه انطوى كون وكون قبل كوكب أرضنا. حبي وحبك عمره سبق الزمان، وبه انطوى كون وكون قبل كوكب أرضنا. عمري وعمرك يا حبيبة واحد متفرد، عمري وعمرك واحد متفرد. كل الأرواح خلقت في وقت واحد، إذن كلنا في عمر واحد، صغيرنا وكبيرنا. هذه وجهة نظري الشعرية، لا أدري إن كنتم تشاركون لي هذا الرأي أم لا. نكمل.
يا مهجتي حبي وحبك نادر بزماننا، حب يؤلف بيننا، حب بعيد الخلق قبل مجيئنا، من قبل أن نأتي هنا، قبل الوصول لعالم فان به الأطماع قبح واقتتال وعنا. حبي وحبك عمره سبق الزمان، وبه انطوى كون وكون قبل كوكب أرضنا. عمري وعمرك يا حبيبة واحد متفرد، ويحوطه الرحمن وهو الواحد. الله دبر أمرنا قبل المجيء إلى هنا، الله وحد روحنا من قبل خلق جسومنا. حبي وحبك جامع كل المعاني العاليات عن الدنا. حبي وحبك خالد ومؤبد لا ينتهي، وأنا وأنت النور يجمعه السنة، والنجم يبصر حبنا. ولربما الأقمار تسعى نحو حب مثلنا، والشمس تحسد حبنا. أنت المنى، أنت الهنا، أنت المنى، أنت الهنا، أنت أنا، أنت أنا، أنت أنا، أنت أنا. نعم، بالرغم من في المشمش، يقول كما شاء في المشمش، في الطماطم، في التوت، في الخوخ، ستعودين ستعودين. اليوم بعيدا عنك يمر سنين، اليوم بعيدا عنك يمر سنين، والقلب حزين، في العين دموع وأنين، والقلب على العهد أمين. ستعودين ستعودين مهما كان أو سيكون، ستعودين ستعودين. اليوم بعيدا عنك يمر سنين، والقلب حزين، في العين دموع وأنين، والقلب على العهد أمين. ستعودين مهما كان أو سيكون، ستعودين ستعودين. أتحدى أن يلقاك حبيب أو يهواك مثل هواي ومثل لقاك. أتحدى أن يحنيك وأن يرعاك، أتحدى أن يعطيك وفائي. أعطيتك شعري ودمائي، ووهبتك روحي وضيائي، ستعودين. أعطيتك فجري ورضا نفسي، ومنى يومي ومنى أمسي، ووهبتك حلو الأنغام، ورفعتك فوق الأيام. أخلصت ضميري، قدمت